السلام عليكم متابعينا الكرام. خبر عاجل قبل قليل، لكن قبل مشاهدة الفيديو كنتمنى انكم تضغطوا على زر اللايك، وكذلك انكم تشتركوا في القناة، بالاضافة الى تعليق اسفل الفيديو. وبلا ما نطول عليكم نخليكم مع الخبر العاجل. هم les canadairs، نعاودوا نتسناو كيما العام اللي فات يبعثوهم لك l'Europe. حسبنا الله ونعم الوكيل. شوفوا، قولوا عليا اللي بغيتوا، سبوني، عيروني كيما حبيتوا، mais مهما كان الحال هادوك يبقاو ولاد وبنات بلادي، OK؟ donc الناس اللي مشات ليها ديورها، الناس اللي مشات ليها ديورها، كان واحد la vidéo دوك نبارطاجيها لكم. انا والله ما كنت سامع حتى الصباح، كنت داير live تيك توك، دخلوا عندي الدراري بدعاوي مساكن، قال لك الله يكون معاكم. واش الجريان la Chine والجريان la Turquie كذا، حنا les premiers فيهم، ولا نبقاو مقابلين المغرب، نبقاو مقابلين انجازات المغرب وعرورتنا نساوها. ها يشخفيون مشات، بجاية نايضه فيها العافيه، جيجل نايضه فيها العافيه. وانايا الشطارة ديالي وشنو هي؟ نبقى ملتي الشعب بالمغرب، ياك؟ نبقى ملتي الشعب بالمغرب. الله ياخذ فيكم الحق، حسبنا الله ونعم الوكيل. اذا متابعينا الكرام، كان هذا هو الخبر ديال اليوم او الفيديو ديال اليوم. كنتمنى انكم ما تبخلوش على القناة باللايك وال partage، بالاضافة الى انكم تخليو لنا الاراء ديالكم المهمة في التعليقات اسفل الفيديو. كنتمنى كذلك انكم تساهموا في اعاده القناة الى المجد ديالها السابق عن طريق وضع اللايك على اي فيديو كنطرحوه في هذه القناة ديالنا والقناة ديالكم بطبيعة الحال. وشكرا جزيلا لكم على المتابعه، ونشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله. شكرا لكم متابعينا الكرام.